أجواء Wow. والنار It's a تسمو drone. أمانا ونغير قواعد لعبتنا. Wow. هنا حيث نقدم عروضنا الأفضل والملهمة في سباق نحو المجد. نحو الغاية العليا. نحو الشيوخ. لنكون من هؤلاء الأبطال. الذين بذلوا جهودا ये خارقة 4000 ड्रोन के साथ 4000 ड्रोन वर्ल्ड रिकॉर्ड बनता वाह सुपर सुपर वाह जबरदस्त वाह في رحلة عظيمة عنوانها الإبداع. مواصلين المسير بلا توقف. فجميع مساراتنا هي بدايات لأخرى وبوابات إلى عوالم جديدة. يحدد خيالنا معالمها لتنير طريق المستقبل. تنقش في خريطة الزمن معالم ये एरोप्लेन से ये दो एरोप्लेन है जो لنرسم ومضات تنير دروب الإبداع والإلهام تتخللها أعظم الإنجازات. वाह
خير الأم ودرب طويل طول. مو كل شيء لازم يكون جاهز، لازم تتعب عليه. لا تحب الخير هي تحبه. الحياة كلها تحديات، في كل خطوة أو كل مشروع نقوم فيه في مخاطرة. توكل على الله واستمر وخلي الإيجابي دائما. المخاطر موجودة والتحديات دائما موجودة، ولكن لما يوصل. لا بد أن تكون عندكم دائما الطاقة الإيجابية في كل شيء، وأنتم تكونوا الأفضل والأخير وأنتم قيادة. ولا أريدكم أن تنظروا أقل من رقم واحد. والتألق وتحقيق الأحلام. لصناعة إرث وبناء مستقبل في كل يوم. بس استمر وصبر وصر على المركز الأول. لأنك إذا أردت أن تغير قواعد اللعبة فعليك أن تراهن بكل ما لديك. I love you. هذه الإشارة هي فوز وهي نصر. هذا الشيء اللي تعنيه I love you. لتصنع أثرا أكبر.
طبعا.